السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله نعطيكم الوصفة ديال الكحة. الناس اللي كيكحوا بزاف، يعني السعال كيكحوا، سواء كان هذا السعال عنده علاقة يعني بهذا المرض اللي راه يجي دابا ديال البرد، ديال الرواح وديال الزكام او داك السعال اللي كيكون عند الناس اللي عندهم امراض ديال الحساسيه. المهم هاد الوصفه تصلح لهم كاملين، ولكن الناس ديال السكري ما يديروش هاد الوصفه. غادي بلاتي ونقول لكم واحد الوصفه واحده اخرى بالنسبه للناس تاع السكري. المكون الاساسي هو هاد اللفت، هادي اللفت كنشريوها نغسلوها وكنقشروها وكنحكوها في هاد الحكاكه. من الاحسن نحكوها في الرقيقه، من الاحسن، او نطحنوها اللي عجبكم. انا هنا غير حكيتها، ما بغيتش نوسخ عليها مورينيكس، حكيتها غير في هذه لان درت غير كميه قليله غير باش نوري لكم، لحقاش حنا ما محتاجينهاش دابا. ها هي حكيتها، ها هي. غادي دابا نزيد معاها شويه ديال، بحال هنا مثلا هذه غير نص لفته، نص هادي نص. غادي نزيد لها تقريبا 3 او 2 ديال المعالق ولا 3، ما نكثروش سنيده. غادي نزيد غير 2 ولا 3 ديال المعالق. اللي عندها العسل الحره كتزيد العسل الحره الحقيقيه، ماشي ديك اللي كناكلوها العاديه. اللي عندها تزيد 2 معالق مع هاد سنيده. كنحركوها مزيان بحال هكا. المهم انا غادي نكمل التحريك ديالها، وكتغطيوها بحال هكا. تغطيوها ليله كامله او ليلتين، ليله او ليلتين. وماذا بكم فاش كتكون هكا كنتو يعني في الكوزينه ولا كتخلطوها، كل مره كتخلطوها واحد شويه بحال هكا، تخلطوها باش تطلق. فاش غادي تخليوها ليلتين ان شاء الله، غادي نخليها انا غير ليله باش نوري لكم. فاش غادي تشوفوا غادي تلقاو الماء، غادي تلقاو السيرو غادي يبقى يخرج لكم من هنايا في القاع ديال الزلافه. غادي ان شاء الله غدا ان شاء الله غادي نوري لكم التسمه ديال الوصفه. بالنسبه للناس اللي عندهم السكري ما يديروش هاد الوصفه اللي قلت لكم فيها السكر. غادي ياخذوا اللفت يقطعوها طريفات، تقشروها تقطعوها طريفات، وديروها في واحد الكاسرونه وديروا فيها الماء. بحال مثلا هذه كامله غادي تدي معكم 2 كيسان ديال الماء، 2 كيسان ديال العنبه ديال الماء. تغليوها مزيان، تصفيوها. داك الماء تشربوه وهو سخون، تشربوا كاس منه على الريق، وكاس قبل ما تنعسوا. كاس على الريق وكاس قبل ما تنعسوا. هذيك غادي تجي يعني يجي الكميه هي هذيك. الكاس اللي قبل الريق غادي يكون سخون، الا كان بارد كتسخنوه واحد شويه. هي من الاحسن يكون داك السائل سخون، لان علاش غادي يعني كيعطي الفعاليه احسن من انه يكون بارد. وفي الليل كذلك من تجيو تنعسوا كتاخذوا عاوتاني كاس كتسخنوه واحد شويه في الكاسرونه غير شويه وكتشربوه 3 ايام. مده ديال 3 ايام كتعاودوا لهاد العمليه. هذا بالنسبه للناس، حتى الناس اللي عندهم الحساسيه وما فيهمش السكري يديروا هذه الوصفه، لان اللفت راه جد فعاله في الامراض ديال الحساسيه والامراض ديال وهذا الشيء ديال السعال وهذا الشيء ديال الرواح اللي كيقيسنا والزكام. راه كتنفع بزاف، هي راها مجربه. انا جربت اللفت يعني اللفت بهذه الطريقه اللي وريت لكم. الطريقه جربتها راه صدقت معايا ومع ولادي الحمد لله. حنا ما بقيناش كاع نشريو السيرو ديال السعال، بقينا كنستعملو غير اللفت لانها جد فعاله صراحه. بعد ما دازت ليله كامله راني صفيت هاد اللفت، هي صفيتها في الصفايه. هاد الماء ديالها هذا راه مهم بزاف، هذا راه مهم، هذا راه فيه العلاج كبير. غادي نديرها هنا في هاد القرعه صغيره، تكون معقمه بالخل،
نكونوا درنا فيها الخل، نشلوها مزيان بالخل ونديروا فيها هذا الخليط. هذه راه غير نص الفتاه، هذه غادي نديرها في القرعه تاع الزاج ونديرها في الثلاجه. قبل الفطور تاخذوا معلقه كبيره، وقبل الغداء معلقه، ومن تجيو تنعسوا معلقه كبيره. 3 ايام، مده ديال 3 ايام. من تكمل لكم من هذا نتوما ديروا الخليط ديال 3 ايام، يعني ديروا 2 لفتات، غادي يدوز لكم 3 ايام. ديروا خطره وحده 2 لفتات، وهي راه ما كتخسرش، هي راه 3 ايام في الثلاجه ما كتخسرش، تجلس حتى 6 ايام ما كتخسرش في الثلاجه، خاصه الا كانت البروده. وكناخذوا كما قلت لكم بهذه الطريقه، وان شاء الله ما غاديش يبقى نهائيا هذاك السعال. بالنسبه للناس اللي عندهم الحساسيه وديما يكحوا، يداوموا عليها، يعني يديروها 7 ايام، يجلسوا عاود واحد المده، عاود 7 ايام. بصح الناس اللي كتجيهم غير الكحه، يعني غير ديال المرض، هذه راها معتمده، هذه راه مهمه ويعني فعاله. انا جربتها، وما جربتهاش ما غاديش نعطيكم يعني هذه الوصفه. والله يجيب الشفاء لجميع المسلمين.